تركز. استئجار الزنا، ركز، هاي قوية، هاي ما لازم تعذر. فلما يقول لك ابن الدعارة قول له ما انت خليني ساكت. انت مش فاهم. ارضاع الكبير سوت ضجة، ما بحتاجش احكي فيها. فتوى ارضاع الكبير ضجة، انتم شفتوها اعلاميا، سخافات لا ترقى. هذا عدم نضوج، هذا طفولية، هذا ناس هذول ما بيصلحوا عمو يقودونا. هذا شو يقودنا؟ هذا التافه. تحريم استخدام الانترنت بدون اذن الزوج، حرفيا طلعت فتوى ممنوع. لا ولد لا بنت لا زوجة، ممنوع حرفيا. الراوتر ما بتشغله اذا مو اذن الزوج. خليني اجيك على استئجار. تعال، هذا اللي ما سجل خليه يسجل، واللي قاعد بيسجل خليه يكمل، وقطع بطريقة محنكة. السياسة الشرعية والقضاء، هذا كتاب. هذا احيانا بنستنبط من عنده قوانين وضعية. هذا مش هين هذا الكتاب. اوكي، في الجزء اللي هو الشبهات واثرها في العقوبة الجنائية، المجلد الاول الصفحة 492. من باب وطء المرأة المستأجرة، استئجار، هسه عملية استئجار. ومين اللي قالها هسه؟ على شو بيستند صاحب الكتاب؟ ومنين بنقل؟ وانا رحت على بلاوي دورت. هذا لمس الموضوع. ذهب الإمام أبو حنيفة إلى أن من استأجر امرأة ليزني بها ثم فعل بها ما استأجرها من أجله فإنه لا حد عليه، لأنه قد استوفى منها ما استأجرها من أجله. نعم. واستدل الإمام أبو حنيفة لذلك بما روي عن عمر رضي الله عنه من أن امرأة استسقت راعيا، شربني عطشانة، فأبى أن يسقيها حتى تمكنه من نفسها. أعطيني اللي بدي إياه وأنا بشربك. فدرأ عمر رضي الله عنهما الحد. هذول قال لا حد عليهم. وبأن امرأة سألت رجلا مالا فأبى أن يعطيها حتى تمكنه من نفسها، فدرأ الحد عنهما وقال هذا مهرها. عمر بن الخطاب اللي سوى هيك. يا حلاوة، الدعارة مباحة، الدعارة مباحة بأمر من ثاني أكبر راس في هذه رئاسة الجمهورية، عمر بن الخطاب الفاروق بنفسه، على لسان أبو حنيفة، بقول لي الدعارة مباحة، بس المهم تنطيها فلوس يا حبيبي، مش ببلاش بتجيب المرأة وبتستغن حاجتها. بس قديش الفلوس؟ حسب ما اتفقتوا، انا بتدخلش. طب عزيزي الفقيه، العفو، طب انت ابحت لي الدعارة واشتغلت شغل مرتب، انا بارك الله فيك، بس السعر انا بدي افهم. طب بركتي جتني واحدة مش حلوة، اروح انطيها بمقدار هذيك الحلوة؟ لا حبيبي، هذا ظلم. انا بدي دعارة عدل، انا بدي العدل. ما تحطليش ارقام. يعني مثلا خلينا نقول هاي ب 200 دولار بتساوي، الله محيو، بس هاي ما بنطيها 200 دولار ابو حنيفة. ليش؟ هاي جمالها اقل، هاي رشيقة تعبانة، هاي بتروح على الجيم، هاي عندها هاي ما عندهاش، هاي لغاخة. وما تقوليش الحد عليك ابو حنيفة، لك راح ننجن يا الله لا يوفق. هذا بيعتبر لك هذا مذهب كامل اتأسس عليه هذا الرجل. هذا الرجل أسس مذهب. بقول لي ان الدعارة مباحة. هذا فقهنا. وهسه بيطلع لي واحد بقول لي انت شو بفهمك بالفقه، ممكن اناقشك؟ حبيبي شو اسكت، بدناش نفهم. الله لا يوفق هيك علم كلب. اسمع علماء